هسه قررت وين راح اودي، راح اخليه فد بكارتونه فد شي، اوديه للنهضه واقول له ذب لي اياه بالبصرة. بقرار غريب إلى محافظة البصرة. دريدي وشالع قلبك بالبيت، حاير انت وين تودي؟ تودي منا على الفلاح، على المدينة، تودي منا على القناة. هذا الجريدي يعني قد ما شالع قلبه حاير وين اودي؟ هسه قررت وين راح اودي، راح اخليه فد بكارتونه فد شي، اوديه للنهضه واقول له ذب لي اياه بالبصرة. بالبصرة كلش بالفاو حتى ما يرجع. هذا كلش اذاني، اذى المنطقة. هذا تشوفونه ايش قدوته؟ هسه انا موديه للنهضه ان شاء الله، راح اذبه بالفاو، راح اصرف عليه 25,000، شوف ايش قد 30، حتى يوصل وياه للفاو، حتى ما يرجع بعد، كل ما اذبه يرجع.